السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد. تخيل لو كان يمنعوك من النوم لمدة 15 يوم كاملة، 15 يوم ما ترقدش، 15 يوم فايق، مش حتى ما ترقدش، حتى عينيك ما تغمضهمش، الترميش ما ترمش جملة، باستعمال غاز مهلوس. في استعمال غاز مهلوس هذايا غاز يطير عليك النوم، okay، باش ما ترقدش جملة. وقتها صارت التجربة هذه في الأربعينات القرن الماضي، والاتحاد السوفيتي عمل تجربة سرية على 5 مساجين، والنتيجة كانت مرعبة للدرجة أن العلماء اللي عملوا التجربة بيديهم ندموا. اليوم باش نحكي على أرعب تجربة بشرية مرت في التاريخ. الأيام الأولى، في ال5 الأيام الأولى كل شيء كان عادي، كان عادي normal، العباد ما رقدوش 5 أيام، شافوا الوضع لاباس. أما النهار التاسع بدات الأصوات تعلى، والمساجين بداو يعيطوا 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 على الآخر، حتىش أحبالهم الصوتية تقطعت من الصياح، حتى الأحبال الصوتية تقطعت، ما عادش ينجم يقول لك حتى كلمة، ما عادش ينجم يقول لك حتى كلمة. أما الكارثة الكبيرة في نهار 15 كي دخلوا عليهم العلماء لقاو مناظر اللي ما تتنساش، المساجين ما عادش يحبوا يخرجوا، وحولوا بيت التجربة لمجزرة لدرجة أنهم ولاو ياكلوا في اللحم يديهم. سيهبلوا ياكلوا في اللحم يديهم، ما اللحم يديهم. انت تعمل هكايا برك روحك تطلع، خلي عاد هو ينحى لقشة كاملة بدمها بعظمها بعروقها يقرمش، مشهد ولا في الأحلام، مشهد ولا في الأحلام. وقت اللي سألوهم علاش تعملوا في هكا، واحد منهم جاوب صوت يرعب، قال نحن الوحوش اللي مخبية داخلكم، نحن اللي تحاولوا تسكتوهم كل ليلة كي ترقدوا. الحكاية هذه قعدت سرية لسنوات، وفما شكون قال إنها مجرد قصة خيالية، أما برشا وثائق تقول اللي التجارب هذه صارت بالرسمي بمخابر سرية بروسيا، وتفكروا البشر ينجموا يوصلوا الوحشية هذه. شنو تقول انت؟ هما قالوا التجربة صحيحة صارت في روسيا، اسمها النوم الروسي. انت شنو تقول لهنا في الكومنتات؟ انه التجربة هذه زعما بالرسمي ولا خيال علمي؟ شنية الحاجة؟ انها التجربة هذه تكون كذا ولا كذا؟ تنساوش ال like وال partage وال abonner لل chaîne. كما تعرفوا رمضان صعيب باش نحط لكم رياكسيونات و top 10 ودنيا وكذا. تشاو مامان.